بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. موضوعنا اليوم هو بعض أحكام الصلاة. ذوي الأعذار، إذا تيقن ذوي الأعذار من أنه سوف يبقى العذر الشرعي مستمرا في تمام الوقت، فيجوز له أن يقدم صلاته في أول الوقت، مثلا كصاحب الجبيرة أو المقعد، لو علم أن الجبيرة تستمر به تمام الوقت فيجوز له أن يقدم صلاته في بداية الوقت. وكذلك المقعد مثلا وعلم أنه سوف لن يرتفع العذر ولم يستطع القيام إلى تمام الوقت فيجوز له أن يقدم صلاته في بداية الوقت. أما إذا كان عنده احتمال أنه سوف يزول عنه العذر الشرعي أثناء الوقت فيجب عليه أن يؤخر صلاته حتى يعلم أنه سوف يزول عنه العذر الشرعي. مثلا شخص مكسورة يده وعلى يده جبيرة وشك أنه سوف يرفع الجبيرة خلال الوقت، فهنا ينتظر إلى أن ترفع الجبيرة ثم يتوضأ وضوءا طبيعيا ليس وضوء الجبيرة. إذا شك الشخص في ضيق الوقت يمكنه البناء على سعته. مثلا شخص شك أنه بعد 5 دقائق مثلا تطلع الشمس من صلاة الفجر أو دقيقتين، فيجوز له أن يبني على سعة الوقت ويتوضأ ويصلي. لا يجوز الصلاة قبل دخول الوقت إلا مع العلم أو الاطمئنان أو الوثوق، فلو صار عنده علم بدخول الوقت أو اطمئن بدخول الوقت أو صار عنده وثوق كما لو أذن أذان الثقة فهنا يجوز له أن يصلي، وذلك لحصول العلم أو الاطمئنان أو الظن. فإن شك في دخول الوقت فلا يجوز له أن يصلي، وذلك لعدم كونه عالما بأن الوقت قد دخل. أما إذا أحرز دخول الوقت وصلى ولكنه بعد ذلك تبين أن الوقت لم يدخل فهنا تكون صلاته باطلة. نعم، لو تيقن أنه قد وقعت ركعة واحدة داخل الوقت فهنا تصح صلاته. أما إذا كانت الصلاة كلها خارج الوقت فتكون الصلاة باطلة. والحمد لله رب العالمين، والصلاة